السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. أصدقاء أجهزة رياضية استعمال قناة كابتن محمد شتا، صفحة أجهزة رياضية استعمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وحضراتكم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. دي مشاية مشاية اي سي من المشايات اللي احنا بنصلحها او بنعدلها. 250 كيلو. طبعا انتوا 250 كيلو مش هتصدق، لا راجع الفيديوهات ان بيبقى في اتنين بيبقوا بيجروا على الجراية ان شاء الله، والناس بتستلم كده. هنبين لكم ازاي ان هي اتنين والناس بتستلم فيه. دي بفضل الله طلعت لبيت، المفروض ان هي تطلع جيم، والناس اللي خدوها بيت. سبحان الله. يعني انا مش عارف اقول لكم ايه. الناس اللي بتتصل بتسالنا من كل مكان، المفروض ان انتوا عارفين ان احنا بفضل الله مصداقيه، وان انت بتتعامل معانا بفضل الله سبحانه وتعالى بيكون كلامنا واحد، ما بنغيرش كلامنا، الدنيا ثابته معانا. حضراتكم بتتصلوا بينا بالليل او بالنهار، بنرد عليكم وبنقدركم. فارجو ان انتوا تتفاعلوا معانا وتتفاعلوا مع حاجتنا. ارجو ان انت تشير لنا شغلنا، ارجو ان انت ما تبخلش علينا بالفرجه من اليوتيوب على الحاجه، ان انت تشير الفيديوهات ونكون شاكرين ليك يعني. والتعامل معانا ان شاء الله مش هتندم عليه، التعامل بتاعنا مش هتندم معانا ان شاء الله. واسالوا اللي اتعاملوا معانا، اتصلوا بينا بالليل او بالنهار، سالونا عن اشياء سواء من داخل او من خارج مصر، سواء في اعطال عندهم، سواء بنقدم لهم نصيحه. بفضل الله سبحانه وتعالى ما بنبخلش على اي حد باي شيء. فارجو ان انتم ما تبخلوش علينا، ورمضان كريم، وان انتوا زي ما احنا ما بنقصرش معاكم ما تقصروش معانا. شيروا شغلنا، اوصوا بينا. لعل وعسى ان شاء الله يكون من ورانا نفع البعض يعني ان شاء الله. دي المشاية اشتغلت ساعة، فصلت لوحدها، وبعد كده اتكينا ستارت بتشتغل ساعة تاني. هي فيها اصلا برنامج المشاية، كل اللي في المشاية الاخرام بتاعت الزراير دي، عشان كده احنا طلعناها ارخص من سعرها بكتير خالص. المشايات دي بتطلع غالية جدا، ولكن طلعت عشان خاطر اولا رزق اللي خدها ونصيبه، ربنا يبارك له ويديله خير ويكفيه شرها. ده برنامج، البرامج دي كلها والحاجات دي كلها شغاله. شايفين هنا ما شاء الله التخانات بتاعت المواسير قد ايه، حاجه ما شاء الله تخبط ما شاء الله يعني. بص الشاسيه عامل ازاي، حاجات ما شاء الله يعني، حاجات قويه جدا، مش زي اللي موجود في السوق النهارده. لو اتكيت على الحاجه، لا لو اتكيت عليها بتعطل منك او بتتنى منك. خشب والشغل ده بفضل الله احنا بنصنعه هنا. اي حد يحتاج سيور بفضل الله بنجيب سيور من اعلى خامات السيور، بنجيب خشب من اعلى خامات الخشب وافضل حاجات الخشب. يلا ارجو منكم ان انتم ما تبخلوش علينا بالتشهير او بالاعجاب او انك توصي بينا. الناس اللي اتعاملت معانا وحاسه ان احنا عندنا مصداقيه، ارجو ان انت ما تبخلش علينا، ان انت توصي علينا او توصي بينا للناس، او ان انت تدل ناس علينا. والحمد لله بفضل الله الناس اللي اتعاملت معانا والناس اللي سابت لنا فلوس وما تعرفناش اصلا وما تعرفش احنا فين، وحاجتها وصلت لها لحد عندها. المفروض الناس هي اللي تذكر الكلام ده. الناس اللي بعتت لنا فلوس قبل ما نبعت لها بضاعه وبعتنا لها شغلها لحد عندها، المفروض الناس هي اللي تقول الكلام ده، مش احنا اللي نقوله يا جماعه. المفروض حضراتكم اللي بتقولوا عننا، مش احنا اللي نتكلم عن نفسنا. ده شغل اي سي جديد، بس الكرتونه طبعا متغيره، كرتونه فيها شغلها من جوه اهوت. احنا عايزين نعمل مسابقه على اليوتيوب، بس انتوا مش عارف الناس مش متفاعله معانا ليه. هنديلكوا اجهزه مجاني، والله العظيم هندي اجهزه مجاني. بس الفيديو انك حضرتك تشوف الفيديو كامل، وان انت تشوف الفيديو كامل وتشيره على صفحتك،
ونعمل تعليقات عليها، وهنختار من التعليقات ديت رقم 1 أو 2 أو 3 أو 10 اختيار عشوائي. أقسم بالله العلي العظيم ما هنتحيز لحد، واللي هيكسب هو اللي هياخد الحاجة بتاعته. والسلام عليكم ورحمة الله.